تيك توك. شنو هي النصيحة ديال اليوم؟ النصيحة ديال اليوم وهي لدوك العيالات والبنات اللي كيديروا ال pédicure وال manucure، اللي خصنا نعرفوا مزيان نتهلاو في الجمال ديال يديداتنا ورجيلاتنا وفي الضفيرات حتى هما، ولكن ما خاصش يكون على حساب صحتنا وحياتنا. لان اللي خصنا نعرفوا ان ممكن من بعد جلسه ديال ال pédicure وال manucure ممكن نتعفن ونهز الفيروس ديال السيدا، الفيروس المسؤول على فقدان المناعة المكتسبه. كذلك ممكن نهز حتى الفيروس ديال l'hépatite C او لا الفيروس ديال l'hépatite B، وهادو امراض اللي هما تقال في التشخيص ديالهم وفي العلاج ديالهم وحتى في التتبع ديالهم، بلا ما نتكلموا على التعفنات الاخرى البكتيريه والطفيليه. اذا النصيحة ديال اليوم هو انني الا بغيت ندير ال pédicure ولا ال manucure فمن الضروري يكون عندي ال kit وداك ال matériel يكون ديالي، نشريه يكون ديالي ونعطيه في les centres de beauté يخدموا به، او هذاك le centre يكون فيهم ال matériel ديال التعقيم، ودوك الادوات قبل ما يتخدموا بهم عليك تشوفيهم كيتعقموا قدام عينيك. اذا كما تنقولوا الصحة كتسبق الجمال، ماشي الجمال كيسبق الصحه. اذا هذه هي النصيحة ديال اليوم، وغادي نقول لكم كيف ديما مع دوك تيك توك، السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم.